بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع بمشيئة الله هيتضمن الكود بروفيجن اوف كومبريشن ممبرز. الكود الامريكي قال ايه بالنسبة للكومبريشن ممبرز المعادلات الخاصة بيه، وعندنا سولف بروبلم. عشان تفرق العمدان الشورت كولمز من اللونج كولمز، فبيرسم بناء على الكود الامريكي محور اكس يمثله الكي ال على الار، اللي هو المعامل بتاع السلندر ريشيو في الاتجاه الافقي، والمعامل اف سي ار على الاف فيلد. لو نفتكر مع حضراتكم الاف سي ار اللي هو البي كريتيكال على الاريا مقسوما على الاف فيلد. فعنده شكلين، الشكل اللي على الشمال اللي هو الشورت كولوم بيسموه ان الاستيك باكلينج، بيضرب المعادله بتاعته فيها جزء كيرفت، وهنا الجزء المنقط ده مع الجزء الثاني اللي هو المعادله بتاعه عم اويلر. الجزء على يمين الخط اللي هو اويلر ايكويشن، واستنبطوها وقال لك ان الجزء بتاع الالاستيك باكلينج او اللونج كولوم ممثل بالريليشن ان اف سي ار الكريتيكال هي 0.877 اف اي، حيث الاف اي هي البي اي على الاي جي، اللي هي المعادله بتاعت اويلر اللي هي باي سكوارد اي على كي ال على ار تربيع على الاريا، لان احنا بنتكلم دلوقتي على الستريس. يبقى الجزء اللي هو الكود الامريكي افترضه انه يحسب الكريتيكال لود او كريتيكال ستريس عفوا هو 0.877 اف اي. اما المعادله المكعكعه دي اللي هي 0.658 اس اف يلد على الاف اي، يعني هو بياخد الاف اي هنا يشغلها في الجزء ده وبيشغلها في الجزء ده مضروبا في الستريس اف كابيتال يلد اللي هو الستريس اللي جاي من اليلد. تمام. المنحنى ده بيدي لك هنا قيمه 1 وهنا النقطه الفيصل بين الاثنين. فالاي اي سي سي كود قال لك خش في المحور افقي بفاليو 4.71 على جذر التربيع الاي على الاف يلد. اذا كانت القيمه بتاعت الكي ال على الار اكبر من هذه القيمه، يبقى انت دخلت دلوقتي بقيت لونج كولوم، وتبقى المعادله بتاعت العمود بتاعك ريبريزنتد باف سي ار بتساوي 0.877 كابيتال اف اي. اما اذا كانت القيمه بتاعت كي ال على ار اقل، فانت تعتبر ان العمود بتاعك قصير وريبريزنتد بالمعادله دي اللي هي اف كابيتال اف سي ار بتساوي 0.658 اس اف اي لا اف اي كله مضروب في الاف. طب بالنسبه للمعادلات بتاعت الاي اس سي، المعامل هو 0.9 لل ار اف دي و1.67 للاسد. كان في الكتب القديمه او في المواصفات كان بتلاقوا حضراتكم ان الفاي كانت 0.85. برضه بنركز ان ده جلوبال باكلينج، جنرال باكلينج، جلوبال باكلينج، مش لوكال، مش حته، ده كل العمود على بعضه. برضه مقتطفات الافكتيف سترينث، ال اللي هو لاترال انبريست والار اللي هو الريديوس ريشن، فكأن ال اللاترالي انبريست لينث هو ريبريزنتد بكي ال، يعني ال المعدله بعد ادخال المعامل كي في الجزء. الفصل اللي بيتضمن موضوع العمدان هو الفصل اي، بينما الفصل اللي كان بيتضمن الفليكشر بتاع البيمز كان الفصل اف. وبالتالي معادلات اي 31 بتقول لك ان بي نومينال كومبريسيف سترينث بتساوي الاف الستريس اللي هو الكريتيكال ضرب الاي جروس. نفس الكلام اللي احنا قلناه ان اذا كان كي ال على ار اقل من او تساوي 4.71 جذر تربيع الاف على الاي يلد، فان دي المعادله بتاعتها هتبقى شورت كولوم، واذا كانت اكبر فهتبقى لونج كولوم، والمعادله بتاعتها اهي. وده بيقول لك الاستيك باكلينج ستريس اللي هو جه من معادله اويلر بعد ما قسمناها على الاجروس. طب مثال توضيحي من بروفيسور سيجوي، اكزامبل 4.2 بيقول لك عندك دبليو 14 في 74 اي 992 الطول 20 فوت بند فروم بوث سايدز،
compute the design compressive strength for LRFD والاسيد. طب احنا محتاجين ايه؟ محتاجين الانرشيا، محتاجين الاريا، محتاجين الراديوس اوف جيريشن. دي كلها طلبات، وده الكيرف زي ما رسمناها قبل كده. عايزين نجيب المعامل ده. المعامل ده بيساوي 4.71 الجذر التربيعي ل 29000 إذا قسمت على الإف فيلد اللي هو ال 50، إذا ده كي اس اي وكي اس اي يبقى هتحط ده 29 في 10 أس 3 على ال 50. الحسبة دي زي ما هنشوف في السلايد اللي بعدها ادي الجدول اللي هو تقبل 1 دخلنا في 14 على 74 جبنا الاريا 20 وجبنا، بس اضطرينا طبعا نحط الصفحه اللي وراها عشان ده بيدينا الدايمنشن بتاع العمود زي ما حضراتكم عارفين الجزء الاولاني من الجدول، والجزء الثاني اللي هو بيديك الاي اكس والاي واي وريديوس اوف جيريشن وهكذا. الاي اكس بتاعنا اهو هنخش على 74 هتلاقي 795. الار اكس بيساوي 604. ممكن تجيب الاي وتقسمه على الاريا تجيب الار سكويرد. الاي واي لو مشيت كده لغايه اكس اي واي هيديك 134. الار واي بيساوي 248. المعامل التحديدي 4.71 جذر تربيعي للاي على الاف فيلد اللي هو 29 في 10 أس 3 على 50 يديك 113.43. لو عايز تجيب الاستريس يبقى المعادل بتاعك اللي هو عباره عن بي اي على الاي بتساوي باي سكويرد اي على كي ال تربيع. شوف السلايد اللي بعدها. طيب احنا عندنا كي ال على الار، بند ادي 1، ال كان 20 في 12 على الار في حاله الاكس ار اكس 604. تمام، ادي ار 604 كل ما تربع هنا يبقى هنا هيديني ال 180.43 ده الاستريس. وفي حاله الواي فانه باي سكويرد اي على كي ال على الار الخاص تربيع الخاصه في اتجاه الواي اللي هي 20 في 12 في 1 برضو، بس على الار واي اللي 248 كله من تحت تربيع هديك 30 5 9. مين الاقل؟ الاستريس الاقل اللي هو الكريتيكال يعتبر اللي هو الاف اي اللي هو الاقل اللي هو 30 59 كي اس اي. يبقى انا دلوقتي عندي ال 113 اهي، ادي ال 113 بتاعتي اللي هي الفيصل، وعندي الجزء بتاع الكي ال على الار 96. انا اعتبرت دلوقتي ان الاستريس كريتيكال اللي هو بتاع الواي، وبالتالي الكي ال على الار هو الكي ب1 وال 240 اللي هم 20 في 12 على الار هي 96.77. يبقى الواي هو المحدد، وبالتالي القيمه بتاعتي هنا 96 77. يبقى هذا العمود البيهيفير بتاعه هيبقى شورت كولم. هيخش في المعادله المزعجه شويه. الاستريس بيساوي 0.658 اس اف واي على الاف اي. بتجيب الاف اي اللي هي الحاله بتاعت الواي اللي هي الاقل وتضرب في الاف واي زي ما هنشوف في الشريحه اللي بعدها ان شاء الله. يبقى 0.658 اس اف فيلد اللي هو ال 50 على الاف اي اللي احنا طلعناها. ادي الاف اي اللي هي بتاعت الواي اللي هي 30 59 اهي بسط ومقام في الاف بتاعت اليلد اللي هو 50 ديك 6 25 23 من 100. وبالتالي فان النومينال سترينث بتاع العمود اللي انت تقدر تعتبره بيساوي الاريا اللي هي 21.8 في الستريس كريتيكال، وبالتالي العمود او النومينال كومبريشن هيساوي 550 كبس. هتاخد ده النومينال اللي هو زي ما كنا في الكاميرا كان هو النومينال برضو بضربه في 0.9 فبيديك ان البي التيميت 9 من 10 في 550 ب 495. يبقى انت لو عندك عمود
وعملت كومباينيشن اللي 1.4 ضد 1.6 او 1.4 ضد لوحده، او اي تشكيله من تشكيلات التجميع بتاعت الاحمال، فلابد ان الناتج ما يزيدش عن 495. وفي حاله الاي اس دي فان الاوميجا بتاعتك 1.67، وبالتالي البي اللابل بتاعك في حاله اللابل سترينث ديزاين ميثود بيساوي النومينال على الاوميجا، يعني 550 على 1.67 يساوي 329.3. ده ما يكونش اكبر من الديد زائد اللايف، يعني الاثنين لازم يكون اكبر من الكومباينيشن بتاعت الديد واللايف. كده احنا وصلنا لنهايه هذا الجزء. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.